ومرحبا بكم في قناة زينب الدارمي، طبخ وصفات ويوميات. اتمنى انا يعجبكم بهذا الفيديو، وما تنساوش تشاركوا بالقناة وتفعلوا الجرس. هذه مجموعة من افكار cake design بال thème ديال العلم المغربي، يعني هاد ال thème اللي داز في 2022 ديال السيدات مغربيات صاوبوا cake design بهذا الشكل، وانا قررت انني نجمعهم باش يستافدوا منهم ناس اخرين. تبارك الله على المغربيات، راه ما نعاودش لك اشكال زوينة ورائعة. هادو افكار تقدروا نتوما تخدموا بهم في ال cake design ديالكم اللي خاص بكم، اللي تخدموا به الزبائن. هذه مجموعة من الافكار كما تتشوفوا، مازال فيها جزء ثاني وثالث ورابع، يعني تتعلق بال cake design المغربي كما تتشوفوا. نتمنى اني عجبتكم بهذا الفيديو، ما تنساوش تشاركوا بالقناة وتفعلوا الجرس، راه ديما الجديد والمفيد والاقتصادي والسهل. وما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام الا كان اي تساؤل ولا اي شي حاجة، راه الاسم ديالو زينب الدارمي اولا كاين دارمي بحال يعني كطلع لكم عند نفس الشخص اللي هي انا. وتهلاو ليا فراسكم، اي اقتراحات تساؤلات كلشي اي حاجة شاركوني فيها في الانستغرام، وتهلاو ليا فراسكم. bye bye.